شي وقيله تقريبا بشي 500. كومينيكيت معاه مزيان. كان في الاول كانت في 450، mais دزت انا وياه الواتساب، بقينا كنهضروا، زدت ليه واقيلا داك لوكسمبورغ في GMC. وداكشي اللي كان شاط صيفطوا لي Payoneer. انا parmi les candidats اللي ما كانش عندهم الوقت بعثوا، ما كانش باقي فيه حتى شي 16 19 produit في order وحده. دابا ملي شفت هادشي هذا، دابا كنحاول انني نقاد واحد ال store، mais ما غاديش نحط فيه 20 produit بطبيعة الحال. يعني دابا كنشوف كيفاش اوتوماتيزي نقدر نوصل حتى ل 150 produit، يعني بلا ما نبقى داكشي اللي غيضيع ليا الوقت. وهذه نقدر كنحاول دابا نشوف نستعمل ال AI، علاش لا. النصيحة الاولى كما كنتي قلتيها ليا، صغر عقلو، تبع داكشي اللي كاين، ما يزيدش ما يزيدش، ما يزيد ما ينقص، ما تبدعش، تبع داكشي اللي عندك، تبعو، خذ بعدا l'exit، خرج بعدا، بيع store. هذه هي النصيحة الاولى، تبع داك الشيء بال détail، ما تزيد ما تنقص. والنصيحة الثانيه، فاش تلقى شي مشكل تكالما وقلب على الحل باسهل طريقه، ما تبقاش تصعب الامور.